شاورما هاي تكسب بمعنى الكلمة. وفي هاي الأجواء الباردة ما بيلزمك غير هذا الفنجان. يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتوا بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. الفيديو هذا للناس اللي حابه تعرف شوي عن الشعب التركي وعادات الشعب التركي وشو بياكل الشعب التركي في فصل الشتاء. راح نتعرف على عده اكلات معروفه جدا للناس في تركيا، مش بس في اسطنبول، على مستوى تركيا بشكل كامل. راح نزور اكثر من محل، نجرب بعض الاكلات اللي ممكن ياكلوها بالشتاء، واحكي لكم كمان على الاكلات اللي مش راح نجربها اللي الشعب التركي بياكلها في الشتاء. مشان ما اطول بالمقدمه، لو اول مره بتشوفنا لا تنسى الاشتراك بالقناه، تعمل لايك للفيديو وتنشر الفيديو في كل مكان. لازم نوصل 100,000. خلونا نبدا. وفي البداية اجينا عند واحد من افضل الاماكن اللي ممكن تاكلوا عندهم في الشتاء، واللي هو مهموت أسطى. هذا المكان يا اخوان من اقدم الاماكن في منطقة الفاتح اللي بتقدم زي ما حكيت الاكل الشتوي. بعض الاكلات المشهور فيها هو راح ندخل عنده ونجرب هاي الاكلات ونحكي لكم راينا بالتمام، لحتى خلال زيارتكم لاسطنبول ان شاء الله تجربوا هاي الاكلات. خلونا نشوف. طبعا حبايب القلب طلبنا 3 اشياء مهمه جدا من هذا المكان ولازم تجربوها خلال زيارتكم. تمام، انا لحد هسه ما قيمت، ولكن بحكي لكم الاشياء اللي هي مشهور جدا في هذا المكان. اول شيء طلبناه اللي هو النهود، هو حمص يا اخوان موجود معاه مقادم. تمام، ممكن ما تركب معك اللي هو خلينا نقول شو بسموه كمان كوارع بالمصري. كثير ناس ممكن ما يعجبها الفكره، ولكن هذا الاشي لو اكلته بالشتاء يعني تلبس مسكون فورا. تمام، وهي كمان شوربه لحمه راس، وهاي قورمه لحمه عجل مطبوخه مع شوربه. الامور راح نشوف هسه بلشت هيك الرائحه تيجي لعندي وتعطيني رياكشن رهيب جدا. راح اذوق هسه واحكي لكم رايي بالنسبه لهي الاكلات. تمام، طبعا في البدايه بدنا نعصر ليمون. بسم الله. فعليا للناس اللي ما بتعرف، لحمة الراس من أطرى أنواع اللحوم في العالم. يعني إذا أنت ما بتحب لحمة الراس فهي مشكلة كبيرة، لازم تذوق لحمة الراس. لأنه بالنسبة لي أنا شخصيا لحمة طرية جدا، طعمها لذيذ بمعنى الكلمة. ممكن الناس تقول لك لحمة راس لا، ما بتقبل هاي الفكرة، بس فعلا لحمة الراس من ألذ أنواع اللحوم اللي ممكن تذوقوها. يعني عن جد الإشي بمعنى الكلمة بالنسبة لي ممتع. البداية هيك بالنسبة للأكل الشتوي في تركيا الأمور رهيبة. نشيل هيك شوي، نجيب هاي. طبعا هاي بالخبز بتتاكل، ولكن أنا مش راح آكل الخبز صراحة يعني. فنقول بسم الله. الناس اللي عندها مشاكل مع الكرش، هاي الأكل بلاش تجربوها. تمام، لكن شوربة لحمة الراس على مسؤوليتي، بتجرب بتذوق مع ليمون شوية ملح زيادة، امورك راح تكون تمام. لكن لو انت ما بتحب الرجلين وما بتحب الكرش، بلاش هاي، بلاش النهود او بلاش الحمص، مع انه طيب جدا للناس اللي بتحب الكرش، مع شويه ملح زياده وفلفل واجواء من هاي راح تكون مميزه بمعنى الكلمه. فانا بالنسبه لي ما عندي مشكله مع هاي الشغلات، وعن جد بتعطي طاقه يا اخوان مش طبيعيه. امورها في التوب يعني. خلينا بس عشان وقت الفيديو على اللحمه يا اخوان، عن جد لحمة يعني لحمة. شاورما هاي تكسب بمعنى الكلمة. أنا ما عنديش مشكلة تماما إني أخلص الصحن هذا كله. أنتم متخيلين صحن كامل أكله لحالي؟ لحمة كثير يعني ودسم. أنا ما عنديش مشكلة آكل هذا الصحن صراحة يعني، بجد رائع. يعني ما شاء الله المحل مليان بمعنى الكلمة. اللهم صل على النبي. بحاول اخذ لكم شوت هيك للناس اللي جالسه، مع انه عيب، ولكن ما شاء الله المكان غني عن التعريف. وتقييمه يا اخوان مرتفع جدا على خرائط جوجل، يعني معطينه 4.4، 1300 شخص مقيمين المكان، وهذا تقييم مرتفع جدا صراحة.
اكلات الشعب التركي يا حبيب القلب قريبه جدا من اكلات الوطن العربي، يعني مثلا هم مشهور عندهم بالشتاء برضه الملفوف، السبانخ، كمان خلينا نقول الزهره او شو يسموها البروكلي، كمان ممكن خلينا نقول الكرش، ممكن كمان نقول يا حبيب القلب الشوربات. يعني الشعب التركي بيصحى من النوم لازم يشرب شوربه، لازم في الشتاء، في الشتاء وفي الصيف كمان، بس في الشتاء بشكل كبير عندهم انواع شوربات كثير بيشربوها في فصل الشتاء. كمان من الاكلات اللي ممكن الكوكوريتش، طبعا الكوكوريتش معروف، المشاوي يا اخوان، تشوب شيش رهيبين، يعني كثير اكلات قريبه من الوطن العربي بياكلوها بالشتاء. وقبل شوي كنا بنحكي عن الكرش انها من اهم الشغلات اللي بياكلها الاتراك في فصل الشتاء، تمام؟ وشان هيك اجينا عند واحد من افضل الاماكن اللي بتقدم الشردان تحديدا من الكرش، اللي هو الشردانجي مهمد. راح ندوق عنده الشردان يا اخوان ونحكي لكم راينا بخصوص هذا المكان. طبعا يا حبيبي القلب عنده شغلات كثير ممكن تطلبها، سواء كان لحم ضاني، لحم راس، شوربه راس، كمان نقول ممبار، شردان اللي هو مشهور فيه كثير. واهم شيء هيك راح نجرب الشردان يا اخوان واحكي لكم رايي بالنسبه لهاي الاكل بهذا المكان، تمام؟ هنقول هاي هي يا اخوان، نقول بسم الله. اللي بحب الكرش يا اخوان راح يستمتع جدا بالنسبه لهاي الاكله. انا انسان بحب الكرش بمعنى الكلمه، يعني عادي جدا بالليل الصبح المساء الظهر ما بتفرق معي. فالاكله هاي الشردان من ألذ الاشياء اللي ممكن تدوقوها لو انتم بتحبوا الكرش، مثلها مثل الممبار، بس هي ممكن نقول اجمد شوي. الممبار بيجي نحيف كثير، ما بتحس بطعمه، بتحس بطعم الرز اكثر. هاي لا، هاي تحس انه فيها زي اللحمه يعني، تمام؟ بخصوص الشردان الموجود عند شردانجي مهمد صراحة عجبني 100%، ما عليه كلام. وفي شغلات تانية كان نفسي أجربها صراحة، زي اللي هو راس الخروف المشوي، شكله بشهي بمعنى الكلمة. كمان اللي عنده أضلاع الخروف المشوية. في شغلات كتير عنده فعلا تتجرب، يعني عنده أكل مش بس شردان، بس احنا رحنا عشان الشردان فعلا بيرفع حرارة الجسم زي ما أنا حاسس الآن. طبعا جبنا يا إخوان كمان شوربة أفشور. شوربة الأفشور هاي مشهورة جدا، تمام، في تركيا في وقت الصباح. انت متخيل شوربه ولحمه الصبح اسمها افشور؟ شايفين اللحمه؟ يعني الناس اللي بتحب اللحمه والشوربه ميكس يا اخوان. هاي الصبح اذا بتشربها انت فعليا تكون لابس مسكون طول اليوم. جد يعني كميه الدسم والدهون الموجوده بهاي الشوربه رائعه بمعنى الكلمه، تمام؟ خلينا نقول بسم الله. طبعا اللحمه الموجوده بهاي الشوربه هي ضاني. الناس اللي بتعرف المنطقة الموجود فيها البوريان يا اخوان، بمنطقة الفاتح اللي هي كادرلار بازار، موجود فيها محلات كثير بتعمل هاي الافشور، تمام؟ وفي محل معروف جدا بهاي الافشور اللي انا اساسا دائما بجربها عنده، واللي هو بتليس بريان كباب. بتليس بريان كباب مشهور جدا بهاي الافشور، تمام؟ بتليس هي مدينة في تركيا، مش فاكر وين بالضبط، ولكن مشهورة باللحوم تحديدا في وقت الصباح. فهذا هو البوريان وشوربة البوريان. للناس اللي بتحب لحمة الضاني والدهون لازم تيجي هذا المكان وتشرب شوربة أفشور في وقت الشتاء. شغلة واحدة بخصوص هاي الشوربة اللي بدك تكون متأكد منه إنه الشوربة هاي دسمة بمعنى الكلمة، تمام؟ أي نعم موجود فيها لحمة، بس كمية الدهون اللي نازلة من اللحمة أساسا لما انعملت الشوربة كبيرة جدا. شوربة هاي لحم الخروف هاي بتذكر الشوربة كنا نعملها زمان على أفران الحطب عندنا بغزة بفلسطين. والله. فللناس اللي بتحب الدسم وبتحب اللحمة، شوربة الأفشور راح تكون بمثابة وجبة، تمام؟ وجبة كاملة، مش شوربة عادية، لا لا لا، وجبة. طبعا يا حبيب القلب برضو تركيا مشهورة جدا بالسحلب، يعني خلال زيارتك لتركيا في فصل الشتاء لا تنسى تجرب السحلب، وتحديدا من مكان اسمه تاريه فيفا سهلبتشي. هذا المكان بيقدم سحلب رائع جدا، بالإضافة كمان لبعض أنواع الكعكة أو الباستا، حلويات يا اخوان، هيك كيكه تريليتشا يعني معروفه. فبامكانك خلال زيارتك لاسطنبول انك تذوق السحلب وتحكي لنا رايك. بصراحه تركيا مشهوره جدا بالسحلب، فراح نجرب هيك سريع بما انكم معانا. يا بسم الله.
من الاشياء اللي انا بحبها في السحلب تحديدا انه السحلب ما يكونش مكتول. لما تعمل السحلب ما يكون مكتول، محرك منيح، كل شيء باودر السحلب اللي بينعمل يكون مهروس منيح، مش باين في المشروب. فهذا الشيء اللي انا دائما بكون حريص اشوفه بالسحلب يعني. سحلب رائع، وفي هاي الاجواء البارده ما بيلزمك غير هذا الفنجان بكل معنى الكلمه. يعني من المهم جدا لما بتشرب سحلب يا اخوان انه يكون السحلب ما في بقايا باودر. تعرفوا باودر السحلب محتاج يتحرك منيح عشان ما يضل في المشروب. فخلال زيارتك لهذا المكان مش راح تحس بهذا الاشي. ما شاء الله عليه السحلب بصراحة رائع بمعنى الكلمة. ما شاء الله جميل. وطبعا يا حبيب القلب لا ننسى الكستنة اللي تعتبر واحدة من اهم الاشياء اللي ممكن تاكلها بالشتاء، سواء كان في تركيا او في اي مكان تاني. زي ما انتم شايفين بسطة كستنة موجودة في شوارع اسطنبول بشكل كبير، وعليك يا كبير بالعافية. بسم الله. لازم الكستنة في الشتاء، لازم. طبعا الكستنة موجودة في كل بيت تركي، تحديدا على الصبات اللي بتشتغل على الحطب. يعني الصبة هاي اللي بيحطوا فيها حطب يا اخوان بتشتغل نار، بيحطوا فوقيها كستنة وبياكلوها خلال الاجواء المسائية في اي بيت تركي. وهذا اشي من الاشياء الحلوة اللي ممكن تجربها في اسطنبول، اللي هو الكستنة في شوارع وأزقة اسطنبول. وبهيك حبايب القلب بكون وصلت لنهاية الفيديو. حاولت قدر الإمكان إن أنا أوصل لكم فكرة بخصوص الأكل اللي بياكلوه الأتراك بالشتاء. طبعا كتير أكلات موجودة ما بقدر أغطيها لا بفيديو واحد ولا اثنين وثلاثة، ولكن لو عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك، تعملوا مشاركة للفيديو في كل مكان، الاشتراك حبيب القلب لو مو مشترك. نشوفكم الأسبوع الجاي فيديو جديد. سلام.